اي شيء بذكر اسمه بتاخذوه بسرعه فهو الكم. جاهزين؟ استنى ظبط ورقتين. افوكادو. وات؟ تفاح. في فرق بدك تقول مصاري؟ ليمون. استنى شوي. بندوره. يا الله. فليفله. ايدك. رمان. خلص يلا ها، بس هلا هي مصاري. استنى ساعتين عم تاخذ بس المصاري، ما انا اللي بحط لك. انا ما توقعت انك تاخذها اكيد.